السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة صامدة رغم الظروف. المهم خياتي كما العادة والعوايد، قبل ما نبداو la vidéo تاعنا والدردشه تاعنا والحكايات تاعنا ونبداو نفرغوا في قلوبنا، ما تنساوش تصلوا وتسلموا على الحبيب المصطفى عليه افضل وازكى السلام. وثانيك حبيت نرحب بكامل كامل كامل المتتبعات سواء القدم ولا الجدد اللي انضموا للقناة، نقول لكم مرحبا بكم في عائلتكم الثانية مع اختكم واخواتكم. ان شاء الله يعجبكم محتوى القناة ونكون عند حسن ظنكم. شكرا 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 الى ما لا نهاية على حبكم، على دعمكم، على تعليقاتكم، على كل كلمة طيبة منكم. ان شاء الله في ميزان حسناتكم، ربي يفرحكم ويجبر بخاطركم عاجلا غير اجلا. كاينه واحد الاخت قالت لي ادعي لي ان شاء الله ربي يفرحني وينحي الغبينه اللي راهي في قلبي. l'essentiel ان شاء الله ما نكونش نسيت برك ال compte تاعها واسمو امينه normalement، ان شاء الله تكون هكذا. المهم نتوما كامل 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 اللي راهي في قلبها حاجة ان شاء الله ربي يقضيها لها ويفرحها بها اليوم قبل غدوه. المهم خياتي la vidéo تاع نهار اليوم كيما العادة راكم متعودتوا عليا باللي انا ماشي من النوع اللي كيما نقولوا حنايا نحب نحط لكم الروتينات بزاف ولا الفيديوهات بزاف ولا، parce que نظن باللي الناس اللي راهم معايا في القناة يحبوا المواضيع اكثر من الروتينات. وانا قلت لكم يا خياتي هذوما الايامات اعذروني شوية ما رانيش نصور كيما كنت، mais اي فيديو راني نصورو راني نحب نشارك فيه معاكم موضوع تحت طلبكم. المهم خياتي هنا كيما راكم تشوفوا راني راح نشارك معاكم كروكي درتو لوليداتي. تقولوا لي بصح راكي قتلتينا بالكروكي، ضلي ديري غير في الكروكي، وانا نقول لكم يا خياتي انا قلت لكم باللي ما نطيبش وخلاص، انا نشوف العائلة تاعي واش تحب، وانا قلت لكم الحاجات اللي يحبوها ولادي محدودين على الاصابع و ça fait plaisir، يعني ما يحبوش الحاجات اللي حلوة بزاف كيما ال mille-feuille وال gâteau والسكاكر، يعني راهم منقصين عليا بالبزاف. كيما قلت لكم عندهم les crêpes ولا الفطير ولا معارك ولا الكروكي، هذا واش يحبوا، وانا مين ذاك ندير لهم. وثاني كيحبوا ال madeleine، يعني حاجات خفيف. المهم كيما شفتوا صراحة جاء روعه روعه روعه. راني راح نشارك معكم الوصفة بالتفصيل الممل. l'essentiel اهم حاجة اللي نوصيكم عليها العجينة نتاعكم ما ديروهاش يابسة وما تعجنوهاش، طموها غير بالاصابع، هذا ما كان. المهم خياتي الوصفة تاعنا راهي تمشي والفيديو تاعنا راهو يمشي. الفيديو تاع نهار اليوم راني راح نهضر لكم فيه على موضوع بسبب علاش فتحت لكم هذا الموضوع، لانه راهم يجوني في الصفحة déjà، راكم سمعتوا الماسنجر انا نهضر معكم و les messages يوصلوا، راهم يجوني بزاف اخوات يحكوا لي على الاقارب تاعهم، على دارهم، على خياتهم، على خواتاتهم، على فاميلتهم. يقول لك زعما كشغل ما يقيموناش كيما نقيموهم، وما يحبوناش كيما نحبوهم، وما يوقفوناش ما يوقفوش معانا كيما نوقفوا معاهم. من بعد كي نثيقوا بهم وناخذوا موقف ولا تكون عندنا ردة فعل يغيظهم الحال ويبداو يهضروا علينا في الجمايع ويبداو يقولوا فلانه تبدلت، فلانه استحيلت، فلانه ولات يهودية، فلانه ولات ولات ولات، يعني تقول لك نولوا السيرة على كل لسان. انا ما رانيش راح نحدد يعني هذا الموضوع لوحده معينة، لانه راهم جاوني تقريبا بزاف رسائل على نفس الموضوع. يعني كشغل الاغلبية تقول لك زعما انا هكا غلطت كي جبت عليهم ولا لا لا، واش ندير parce que راهم يهضروا عليا، واش ندير كيما نقولوا حنايا كي رجعت نعاملهم بالمثل. l'essentiel شوفوا يا خياتي انا راني راح نبدا لكم بموضوع بواحد الحاجة تعرفوها كامل اللي هي الحقيقة توجع. في الدنيا هذه الحقيقة دائما توجع. الناس كي تحقرك وتكوني ساكته تحبك، كي تطيح بيك وتكوني ساكته تحبك، كي تستغلك وتستغل الطيبة نتاعك وتكوني ساكته تحبك، كي تكون تشرلك وتمعني لك وفي الجمايع وفي كل بلاصة وتهينك و l'essentiel دير لك كامل الحاجات اللي ماشي ملاحة وتكوني ساكته تحبك. mais le fait اللي تبداي défendre على روحك، و le fait اللي تبداي تجيبي في حقك، و le fait اللي تبداي ترجعي لهم الصاع بصاعين، و le fait اللي تبداي تنتقمي منهم بطريقتك، ما يعجبهمش الحال وترجعي يهودية وترجعي مسمومة وترجعي سحارة وترجعي بنت حرام وترجعي مانيش عارفة قلبك كحل وترجعي كيما نقولوا حنايا استحيلتي ولا ما على باليش. علاش؟ لأنهم والفوا سكاتك، والفوا النية تاعك الزايدة، والفوا الحشمة نتاعك الزايدة. أنا هنا واش نقول لكم يا خياتي، وكنت نقولها لكم من قبل وراني راح نزيد نعاودها لكم، في الدنيا هذه ما تخافي من حتى واحد من غير ربي سبحانه اللي خلقك. في الدنيا هذه. صح الحشمة مليحة والحياة مليح والاحترام مليح وانك تكوني نيه مليحة، mais ماشي على حساب مصلحتك، ماشي على حساب مصلحة ولادك، ماشي على حساب سعادتك وسعادة ولادك، ماشي على حساب كرامتك. كي شغل دائما الناس كيما نقولوا حنايا بالدرجة طولوا لهم الحبل، mais كي تشوفيهم متماداو ما تخليهمش يزيدوا يتماداو اكثر واكثر، حطيهم عند حدهم، حطيهم عند حدهم وخلي اللي صرا يصرا. علاش؟ parce que هما ça y est والفوا باللي انتي ما ديري، والفوا باللي انتي ساكته، والفوا يستغلوك، والفوا يهضروا عليك، والفوا يستغلوا الطيبة نتاعك، و jamais درتي لهم stop. mais كي توقفي في وجههم وديري لهم stop، اكيد الحقيقة توجع، المواجهة توجع. كي تبيني لهم باللي فقتي لكم راهم رايحين يتوجعوا، لانه في المجتمع نتاعنا مع الاسف، وهذه هي الحاجة اللي ضرتنا بزاف، انه الناس ما تستعرفش بالخطا نتاعها، انه الناس ما تطلبش السماح كي تغلط، الناس كي تواجهيها بالغلط تاعها وتواجهيهم بالحقيقة يزحفوا ويقلبوا عليك الطابله، يرجعوك انت اللي ما كيش مليحة، ويرجعوك انت اللي ما تسوايش، ويرجعوك انت اللي يهودية. وانت هنا في هذا الموقف بالذات محبتهم كما يقولوا ما راهي راح تدخلك للجنة، ما راهي راح تدخلك للنار، ما راهم رايحين يبنوا لك قبر، ما راهم رايحين يبنوا لك قصر، parce que déjà كنتي عاملتيهم بالملاحه من قبل، كنتي نحيتي من روحك وزدتي فيهم، كنتي تكبري بيهم، كنتي تقيمي فيهم، mais نتوما جاوبوني واش ربحتوا؟ لقيتوا غير التهميش، ولقيتوا غير اللامبالاة، ولقيتوها باللي الناس تستغل فيكم وتستغل في الطيبة تاعكم وطلعت لكم فوق ريسانكم، وكيما نقولوا حنايا بالعامية حقرتكم. والناس كي تحقرك وتسيطرك وتعفس عليك تكوني عجبتهم، كيما تكونيش تقولي لا لا وطلباتهم اوامر واللي demander يها منك تمديها او هنا يكونوا يحبوك كامل ويموتوا عليك كامل، كي هما كي ولادهم كي رجالهم كي احفادهم كي كناينهم كي فاميلتهم كامل. mais le fait اللي توقفي في وجههم وتقولي stop، راكي رايحة تولي مكروهة الجميع. وهنا ما يغيظكش الحال، بالعكس ça fait grand plaisir، ارقدي بالنوم الهاني. علاش؟ لانه رجعتي للكرامه نتاعك حقها، رجعتي لنفسك حقها. قلت لكم باللي يا خياتي في الدنيا هذه الخوف غير من ربي سبحانه، وكاين شي ناس وقيحين ويتماداو كي يشوفوا شي ناس احترموهم وحشموا منهم وغمضوا عينيهم على الغلطات نتاعهم، وهما يزيدوا يطغاو، ما يقولوش رانا كثرنا على ما وصاونا عيب. على هذيك انا نقول لكم رحموا رواحكم، خموا غير في رواحكم، mais ماشي معناها تاذوا الناس، ماشي معناها تاكلوا حق الناس، ماشي معناها تجرحوا الناس، ولكن نفسكم وولادكم ودياركم ورجالكم avant tout. هذه راني دائما نقولها لكم ونزيد نعاودها لكم، parce que نتوما بالذات كي تمرضوا شكون راكم تلقاو؟ كي تطيح بيكم كاش واحد راهو يجي يجري ليكم، كي تكونوا في ازمة كاش واحد راه ينحي من روحه ويزيد فيكم، كي مش عارفه يصراو لكم ظروف صعيبة كاش واحد راهو يمشي معاكم بالحفا. راكم تلقاو حتى واحد à part صحتكم وجيبكم لازم يكون معمر. هذا مكان ناس واحد اخرين كامل يطفوا التليفونات وكامل يغبروا كيما نقولوا حنايا، وتبدا الريحة تاعهم ما تبانش. mais كي تزهالك الايامات شوية وتشعل الشمعة نتاعك وكما نقولوا حنايا ويعطي لك ربي سبحانه داله باش تزهاي وتفرحي وتطلع بك، يبداو يبانوا. علاش؟ باش ي profiter يو وباش يستغلوك وباش يستغلوا الطيبة تاعك وباش يستغلوا النية تاعك، لانهم هذه الحاجة والفوها، والولف كما يقولوا صعيب. mais ماشي صعيبة انك تتبدلي، ماشي صعيبة انك ترحمي روحك، ماشي صعيبة انك تحطي كل واحد عند حدو، لانه كاين شي ناس كيما قلت لكم tellement تحشمي منهم بزاف و tellement تقدريهم بزاف، يحبوا يطلعوا لك فوق الراس ويقعدوا وهما يامروا وانت تنفذي. وحنا علاش جينا للدنيا هذه؟ ربي سبحانه عززنا وكرمنا وفضلنا على باقي المخلوقات، ماشي باش تجي ناس واحدة اخرى كيما حنا تحفس علينا. اسمحوا لي كيما يقولوا ناس بكري، اللي يحب الذل ربي يسلطوا عليه. المهم خياتي هنايا الفيديو تاعنا يكون وصل للنهاية، ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو لي في رواحكم وسلام.